السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا رب تكونوا بخير وبسعادة وبصحة إن شاء الله. مع حضراتكم بتاع فين سيف الدين إن شاء الله. النهاردة بإذن الله الحصة الخامسة من كورس جرامير بروجريسيف نوفو ديبيتون. بذكر حضراتكم طبعا الكتاب بتاعنا موجود على الجروب بتاعنا على التليجرام، هتلاقوا اللينك في الكومنتار أو في الديسكريبشن طبعا لو أنت بتتفرج على اليوتيوب طبعا. طبعا لازم يكون معك الكشكول بتاعك والقلم عشان تقدر تكتب الحاجات اللي احنا بنكتبها، عشان الحاجات دي مهمة جدا جدا جدا. زائد كمان انا سايب لك الكتاب بتاع الكوريكسيون اللي هو الحل عشان تقدر تحل وانت شايف الحاجة بعد برضو ما تحل عشان تقدر تتأكد من الحاجة بتاعتك. داكور. اعمل لايك لو انت عندك اي اقتراحات حابب تنصحنا باي حاجة اكتبها لنا في الكومنتات. ما تنساش يعني طبعا تشيروا مع زمايلك عشان ده حاجه متعوب عليها قوي قوي قوي، وان شاء الله حاجه هتفيدك باذن الله. يلا بينا عشان ما نضيعش وقت. النهارده درس مهم جدا جدا جدا، هو المو انتيروغاسيون. يعني ايه انتيروغاسيون؟ انا لما باجي اسال دي اسئله استفهام، انا بسال. فالنهارده ان شاء الله هنتمرن على جزء الاستفهام لانتيروغاسيون عشان هيفرق معاك 100% بعون الله. يلا بينا. تعالوا نشوف بس السؤال الاولاني هنا بيقول لك ايه مثلا. اسكو vous êtes japonais؟ سيبك من ات جابوني عشان احنا خدناها قبل كده، وفو عشان خدناها قبل كده. اسكو ده هو اللعب كله. هو اللعب ايه كله؟ هو المو انتيروغاسيون. خلي بالك، اسكو vous êtes japonais؟ اسكو vous êtes japonais؟ هل انت ياباني؟ والاجابه بتاعتها نو جو نو سوي با جابوني. لا انا مش جابوني. لا انا مش جابوني. يبقى احنا هنا هناخد النهارده ايه؟ لمو انتيروغاسيون، صيغه الاستفهام، وبعد كده هناخد حاجه مهمه جدا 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 وهي الافيرماتيف والنيجاتيف، الاثبات والنفي، الاجابه بالاثبات والاجابه بالنفي. ممتاز جدا جدا جدا. طب تعالى نقعد كده تاني. اسكو vous êtes égyptien؟ هل حضرتك مصري؟ اسكو vous êtes égyptienne؟ هل حضرتك مصريه؟ خيابيه. وخدنا الجزئيه دي المره اللي فاتت في الادجكتيف طبعا، والدرس الاول والثاني والثالث والرابع الحمد لله. على الله، بسم الله الرحمن الرحيم. بذكر حضراتكم طبعا لو انت ما اتفرجتش على الاول والثاني والثالث والرابع اتفرج عليهم قبل ما نبدا. الدروس ماشيه بالترتيب. اللهم بلغت اللهم فشلت. بسم الله الرحمن الرحيم. اول بوكس معانا هنا بيقول اسكو، اتفقنا اللي هي مو انتيروغاسيون. وحابب اقول لك يا صديقي اللي انت لازم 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 تكون بتحلل وانت بتذاكر. يعني بحلل يعني بتعمل اناليزاسيون. يعني ايه بتعمل اناليزاسيون؟ يعني بشوف الكلمه اصلها ايه، فصلها ايه، التركات بتاعتها، سلطاتها، ببغانوجاتها، كل حاجه حرفيا فيها. داكور. vous êtes monsieur مثلا تاكاشي، ده الاسم بتاعه، يبقى vous êtes monsieur سيف. vous êtes monsieur كذا، vous êtes نادية، vous êtes كذا كوم سا. وخدنا طبعا vous êtes ده حاجه اسمها ايه؟ ان فورمول، يعني حاجه بالادب، حاجه بوليتيس، حاجه مؤدبه، شخص انا ما اعرفوش فبساله vous êtes. ما ينفعش اقول له tu es monsieur كذا، ما ينفعش، غلط طبعا. داكور. هي مش غلط، ولكن هي في حاجه بقى ايه، ده اللي بيفرق. شخص فاهم وواعي بيتكلم صح، وشخص بيتكلم وخلاص، بيتكلم فرنساوي وخلاص. ده اللي احنا عاوزين نتفاداه. نو داكور جو نو سوي با ميسيو تاكاشي. لا انا مش ميسيو تاكاشي. داكور تري بيان. ننقل على الجزئيه اللي بعدها عشان مش محتاجين نشرح اكتر من كده. لانفيرماسيون. داكور. انفيرماسيون او لافيرماتيف، ده اللي انا بحب الكلمه اكتر فيها. انفيرماتيف. وهنا انتيروغاسيون. تعال نبص كده مثلا. مثلا هنا بيقول لك vous êtes japonais، Jean est français. داكور. vous êtes حضرتك جابوني، Jean est français. Jean ده فرنسي. وخدنا قبل كده اللي هي نهايتهم اس ما يكونش فيها بلوريال. نون بلوريال. داكور. ne change pas. ما بتتغيرش. vous êtes japonais، Jean est français. ممكن نفس الصيغه. يبقى الانتيروغاسيون ده صيغه الاستفهام، يبقى ده صيغه الاستفهام، وهنا صيغه العاديه خالص، ده المعرفه. داكور. ده ايه؟ المعرفه. فبقول هنا تاني كده، هنا بنعمل الاناليزاسيون. vous êtes japonais ده كيستيون. وهنا خلي بالك في حاجه اسمها انتوناسيون. شايف ايديا دي؟ حاجه اسمها انتوناسيون. يعني مثلا ممكن اقول لك je suis français. سيبك من je suis. vous êtes français ده مش كيستيون. ولا vous êtes japonais، vous êtes français. خدت بالك من الانتوناسيون بتاع بقي، بتاع صوتي؟
هي دي الفكره. لما تيجي تسال سؤال فانت بتحدد الانتونيشن بتاعك، الانتوناسيون. وباذن الله لو حابين نعمل كورس للصوتيات للبرونونسياسيون اكتبها لنا في الكومنتات. دكار. تعال بقى نبص هنا كده عشان صيغه السؤال تكون بشكل معلمي وشكل جميل. بنضيف كاسكو l'interrogation avec qu'est-ce que. هل ليها تاني؟ في حاجات تانية، فيها حاجات كتيرة جدا جدا جدا، ولكن احنا بناخد الباز الأساسيات. Est-ce que vous êtes japonais? Est-ce que vous êtes français? Est-ce que vous êtes italien? Est-ce que vous êtes italienne? Comme tu veux. يعني الجزئية دي مهمة قوي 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 قوي. نكمل. الفورم بقى نيجاتيف. الفورم نيجاتيف ايه هو الفورم نيجاتيف؟ اللي هو صيغه النفي. يعني ايه الكلام ده كله؟ مثلا هنا بيقول مثلا والله je ne suis pas content. je ne suis pas content. ممتاز. يبقى ايه تاني؟ je ne suis pas content. يبقى انا بستخدم قاعده الساندويتش. انا بعمل ايه؟ ايه ده؟ ده هنا في فيرب، هنا في بروناون، وهنا في فيرب. انا النفي ده في حاجه غلط، انا محشور. يبقى دي قاعده الساندويتش. ممتاز. يبقى جو او إيل او ال او نو او فو او إل افيك اس إل افيك اس. وبعد كده النو والنابوستروف والنو عادي اللي هو الابوستروف اللي هو مبدوء بفويل اللي هم ايه الفويل؟ الا او اي او U او Y. وبعد كده فيرب اتر طبعا او اي فيرب نمبورت كال فيرب، اي فيرب حرفيا. وبعد كده البا. يبقى دولت الاساسيات با ونو نو نو. وكونتون او ريش او ايطاليان او ايطاليان كوم تو فو. يبقى تاني يبقى سوجي اتفقنا. وبعد كده نسيب هنا السبيس، هنا فيرب، وبعد كده نسيب هنا السبيس وهنا كومبليمون. طيب تعالى نغير القلم بقى بتاعنا ونخليه احمر عشان نبين قد ايه اللي هو مهم. هنا نو او نابوستروف اللي هو ايه؟ مبدوء بفويل طبعا اللي هو الفويل دول فيرب وبا. طب هل في انواع تانية؟ ايوه في طبعا انواع تانية، ولكن احنا زي ما قلنا بناخد ايه؟ الباز، بناخد الاساسيات. وبعد كده الكومبليمون زي مثلا جو اللي هو السوجي، نو والنابوستروف اللي هو نو طبعا، وسوي اللي هو فيرب، وبا اللي هو با، وكونتون اللي هو كومبليمون. سهله جدا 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 جدا. ممتاز. هنا بيقول لك طبعا نو اللي هو دوفون او دوفيان او سو رومبلاسي، بنغيرها بنابوستروف دوفون اون فويل، الفويل اللي احنا اتفقنا عليه طبعا. وخلي بالك اللي ممكن يجي لك مثلا الاش، ولكن الاش مش فويل. ممكن تستغرب تقول لي دلوقتي لا ده الميسيو مأكد عليا اللي هي فويل، ده عماد مأكد لي اللي هو ده فويل. ابني سيبك من عماد وخليك معايا، ركز صلى على النبي كده. اش هنا مش فويل، ولكن في نوعين مهمين جدا، اش اسبيري واش موي اللي هو اش سايلنت. دكار ما تخليش حد يضحك عليك. زي مثلا فيرب ابيتي. فبقول ايه؟ جو نابيت با مثلا اوكار، انا مش ساكن في القاهره. خدت بالك؟ يبقى ايه؟ il n'est pas، لا ما ينفعش غلط. يبقى ايه؟ il n'est pas على طول apostrophe. vous n'êtes pas، لا vous n'êtes pas على طول apostrophe. d'accord نكمل. ركز انا شايفك وقاعد تلعب، اكتب الكلام ده. دونك هنا بيقول لك طبعا poser les questions، داكور اللي هو اطرح السؤال. داكور ما ينفعش اقول mettez la question، لا poser اقترح السؤال نفسه. est-ce que vous êtes étudiant او étudiante؟ هنا هنقول ايه؟ اقراها كده عاوزك ترددها. est-ce que vous êtes، est-ce que vous êtes تاني، est-ce que vous êtes تاني هنا اقراها. ممتاز. est-ce que vous êtes marié او marié، نفس البرونونسياسيون عادي، anglais او anglaise. اقرا هنا تاني. ممتاز. est-ce que vous êtes fatigué او fatigué، نفس البرونونسياسيون طبعا، ده الحل بتاعه. هنا طبعا laissez et mettez la forme négative. هنحط في الفورم النيجاتيف، الفورم المنفي. نتكلم هنا je، وبعد كده هنا ايه؟ ne suis. هنا هنحط ايه؟ وبعد كده grand. نغير القلم. ne oui el pas. ممتاز. بعد كده فرنسي يبقى ايه؟ ne pas. ممتاز. ونغير القلم عشان نحلها اكتر. je ne suis
با فرونسي. نحل الجزئية دولت الباقيين. ممتاز جدا جدا جدا. هنا طبعا بيلانج يعني بيتكلم لغتين فرنسي اي انجلي. فوزيت بيلانج يعني انت بتتكلم كذا لغه، بتتكلم لغتين فرنسي وانجلي مثلا كوم سا. ميتي لا فورم نيجاتيف طبعا. هنا مثلا طبعا لا شامبر اي جران هنكتب طبعا لا شامبر عادي جدا، والني با اللي هو الابوستروف عشان فويل اللي هو الاو طبعا فويل با جراند. جراند طب ليه كتبناها هنا جراند؟ لانها عائده على لا شامبر. عائده على ايه؟ لا شامبر. عائده على ايه؟ لا شامبر. نحطها بالقلم الازرق بتاعنا. لا شامبر هنا ايه؟ لا شامبر ده نو فيمينا. نو ايه؟ فيمينا. ممتاز. لو لي دي مبدوء ايه؟ دي مذكره. ليه عرفتها مذكره؟ عشان هي مبدوءه بالارتكل الماسكولا اللي هو لي زارتيكل ديفيني. لو لا لابوستروف لي هناخدها ما تقلقش. يبقى لو لي اي كونفرونتابل مريح. يبقى ايه؟ لو وانا مغمض. لو لي ني با ايه بقى اللي حصل؟ ايه اللي حصل؟ كونفرونتابل. طب يا مسيو ده على فان او، هل هنضيف الاو؟ اوعى. ليه؟ لو انت تفتكر في الدرس الثاني قلنا لو هو على فان او هل هنضيف الاو؟ قلنا نو شانج با، ما بتتغيرش. زي مثلا الدرس اللي فات لو احنا جينا قلنا الاس، طب هتكون اس ولا هنحط اس او؟ غلط، هنحط اس او دي في حاله لو هي منفيه. ولكن هو ايه اللي هنا المشكله؟ اس يبقى نبقاها اس، اكس يبقى نبقاها اس اكس. يبقى نو شانج با، ما بتتغيرش. Les chambres sont chères غاليين. يبقى هنقول ايه؟ Les chambres ne sont pas chères. d'accord d'accord. نكون كده خلصنا النهارده. d'accord. نكون كده النهارده الحمد لله خلصنا. ان شاء الله درس المره الجايه يكون السادس. عاوزكم طبعا يعني تكملوا بقيه الحل دولت طبعا، وده اول سؤال. طبعا حلينا الجزئيه دي، عاوزك انتوا تكتبوها برضو بايديكم زي ما احنا اتفقنا. طبعا الجزئيه دي نحلها ونكتبها ونركز فيها. بذكركم طبعا الكتاب ده موجود على الجروب بتاعنا على التليجرام، هسيبه لكم دون لا ديسكريبسيون في الوصف. طبعا سيب لكم برضو كتاب الكوريكسيون اللي هو الحل، عشان تقدر بعد الحل بعد ما تحل تشوف وتراجع عشان يظبط لك الدنيا اكتر واكتر. وانت بتحل طبعا تعمل اناليزاسيون. طبعا يعني لو انت كتبت الكلام ده بخط شيك بخط لذيذ جدا زيك كده، تحطه على الجروب بتاعنا على التليجرام او الفيسبوك عشان تبين للناس اللي انت بتذاكر، تبين لنا اللي احنا بنعمل حاجه بتفيدك اكتر واكتر، هتشجعنا اكتر واكتر نكمل معاك. طبعا لو انت عندكم اي اقتراحات اي نصايح اكتبها لنا في الكومنتات. الواحد مش بيتعلم كده وخلاص، لازم تبين لنا اكتر واكتر. شكرا لكم، سلام.